إذا ليس الأهلي وحده من غاب كل هذه المدة الطويلة، والأهلي يغيب، لكنه لم يكن أيضا غائبا عن كل البطولات الماضية. طوال الموسم الماضي كان يحصل على بطولة أو بطولتين، ولكنه يغيب عن بطولة الدوري، ربما لأنها البطولة الكبرى في كل مكان في العالم. واحد من أهم اللاعبين الذين أنجزوا أو ساهموا في هذا الإنجاز هو اللاعب السعودي الدولي الموهوب المهاري سلمان المؤشر، الذي تنقل بين أكثر من أندية وحقق الدوري سابقا مع الهلال، وها هو للمرة الثانية يحقق الدوري بألوان أهل جدة. تحولوا إلى جدة ويلتحق بنا من هناك كابتن سلمان المؤشر. سلمان، أهلا بك معنا. شكرا لحضورك. مبروك الدوري يا سلمان. أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم. الله يبارك فيك. الله يبارك في عمرك حبيبي. الله يسلمك. سلمان، خليني ببدأ معك من الموسم الماضي، مو الموسم هذا. العام خسرتوا الدوري في المراحل الأخيرة. كيف قدرتوا العودة بهالقوة هالموسم، رغم أن الجرح كان قوي في الموسم الماضي بالخسارة في الجولات الأخيرة؟ قل لي كيف عالجتوا هذا الجرح ورجعتوا بقوة وخدتوا الدوري هالسنة؟ والله أول شيء تعلمنا من أخطائنا في الموسم الماضي، دركنا الأخطاء، اشتغلنا شغل كويس الموسم هذا من بداية الموسم. نعم. كنا عندنا عزيمة أن نجيب الدوري. الحمد لله تحقق الدوري قبل ينتهي الموسم بجولتين. ما خفت سلمان أنت شخصيا في المراحل الأخيرة أن الموضوع يتكرر هالسنة زي العام؟ والله يعني ما خفت، لأنه أصلا كان عندنا رجال في الملعب، كان عندنا جمهور يساندنا، كان عندنا إدارة واقفة معنا طول الفترة اللي راحت. يعني كنا يعني ماخذين العزم ان نجيب هذا الدوري، والحمد لله تحقق. طيب، في المباراة الأخيرة يوم سجل الهلال هدف إدواردو، الصراحة سلمان الصراحة الحين راحت المباراة وخلصت، ما شعرت بالخوف؟ حسيت والله السيناريو التعاون، سيناريو الدوري اللي أخذه النصر منكم وأنتم كنتوا قريبين يتكرر، ما حسيت؟ شعرت بالخوف؟ والله فكرت كثير أصلا في المباراة، يعني خاصة في المباريات الكبيرة وفي المباريات الجماهيرية. يعني في المباريات الجماهيرية يعني، وخاصة في مباراة زي كذا، يعني احنا خسرنا من ولي العهد تقريبا، سجل في بداية المباراة. صحيح. يعني دارت في اشياء، دارت المباراة دي في راسي. فقلت ان شاء الله يعني ان شاء الله قلت نجي يعني نرجع في اي وقت، يعني واحنا كنا نلعب على فرصتين، يعني مو فرصة واحدة، على التعادل وعلى الفوز. بس احنا كنا نازلين نبغى الفوز، يعني ما نبغى شيء غير الفوز. والحمد لله تحقق. نعم. طيب، قبل المباراة الأخيرة، مباراتكم مع الهلال، مباراة لقب بالنسبة لكم، وكان ممكن الهلال يأجل اللقب لو فاز. ايش قال لكم جروس قبل المباراة؟ وش قال لكم لما طلعتوا بين الشوطين وانتم خسرانين بهدف؟ تكلم عن الموسم الماضي ولا ما تكلم؟ الموسم الماضي كان يعني نتكلم في الموسم هذا، كان نتكلم على ان لا، انا اتكلم سلمان، لا قبل المباراة الأخيرة هذه تحديدا، ذكركم بالموسم الماضي ولا ما تكلم؟ ايوه تذكرنا اكيد بالموسم الماضي، يعني خاصة في مباراة يعني خسرنا الموسم الماضي في ارضنا. يعني هو اكد علينا انه لازم نجيبها من ارضنا، يعني خاصة ان المباراة كانت في ارضنا، ويعني مباراة حاسمة يعني زي كذا وضد فريق كبير. صحيح. الحمد لله انه ربي اكرمنا وجبنا الفوز، يعني هو يعني تعتبر يعني مباراة الدوري هذه. طيب، بين الشوطين طلعتوا خسرانين 1-0 من الهلال، وباقي 45 دقيقة وحلم سنين ممكن يضيع. ايش قال لكم جروس؟ بالعكس حفزنا، وانت لو تلاحظ يعني التحفيز، يعني كل المباريات كان بيحفزنا. بس التحفيز هذه المباراة كان تحفيز قوي. الجمهور كان ورانا، يعني انت تقريبا 60,000 او يعني تقريبا 60,000 جو الملعب، كانوا جمهور يساندنا طول. الجروس تكلم على انه انتم تقدروا ترجعوا، كنتوا رجال في اكثر المباريات. هذا اللي خلانا نرجع، ننزل بحماس، ننزل بثقة،
وشوف تقريبا اول دقيقه سجلنا فيها. الفرق بين قروس سلمان في العام الماضي وقروس في السنه هذه، يعني السنه هذه تعرض لانتقادات اكثر من العام ومع ذلك جاب الدوري. انت بالنسبه لك كلاعب تعرف يعني وتشوف قصص كثير من قروس في التمرين وفي المباريات، بالنسبه لك تغير قروس عن العام والسنه هذه؟ بالعكس هو نفس المدرب، بس اتوقع انه استفاد من التجربه. يعني اول يعني الموسم الماضي، يعني الموسم الماضي اول سنه يدربنا كريستيان جروس. الموسم هذا ثاني موسم استفاد من اخطائه، استفاد، عرف الدوري، عرف الفرق، عرف، وبدا يشتغل على الامكانيات اللي عنده. احنا عندنا امكانيات كبيره ولاعبين يعني كبار، الحمد لله استفاد من هذا واكدناه بالدوري. جميل. طيب في المباراة يوم غيروك كنت رافض التغيير، يعني كنت تحت إصابة تمثل؟ ما كنت مصاب؟ لا والله مو امثل، يعني كان في احتكاك اصلا من قبل. فشعرت في الم، بس قلت قاعد يعني جالس اتحامل على نفسي على ان مباراه زي كذا اي مين يتمنى يلعب 90 دقيقه. يعني مو يتمنى يلعب 70 او 80، يتمنى يلعب 90 دقيقه. وخاصه المباريات اللي زي كذا الحمد لله ربي اكرمنا، في الاخير جبنا 3 نقاط، والثلاث نقاط مهمه، والحمد لله جبنا الدوري. طول المباراه سلمان كان في كذا مشاكسات بينك وبين ياسر الشهراني، وانتم زملاء في المنتخب طبعا، هي مشاكسات في الميدان، بس ليش كانت موجوده؟ يعني كنت انت مثلا تحضن على الكوره وتحاول تستفز، يعني تناظر النظرات كذا غريبه، وكنت تبغى لانك شايف ان عنده اصفر تبغى تطرده صراحه. والله يعني لا استفز ولا شيء، بالعكس ياسر اخو من قبل لا يكون يعني ايش اسمه لاعب كبير. ياسر بالعكس يعني كان تنافس شريف يعني في الملعب، يعني خلي من على قولك النظرات ولا خلك من هذا، بس كان تنافس شريف، وما عندي ولا شيء مع ياسر، بالعكس حبيبي ياسر والله يوفقه ان شاء الله. ان شاء الله. يوم الجمعه تلعبون مع اسد جريح، بعد بكره في مباراه قويه مع الهلال ايضا، مباراه خروج مغلوب نصف نهائي. بالنسبه لكم انتم تعتقدون بانكم الان حققتوا الهدف خلاص؟ لا والله لا، انت تقول اسد جريح، لا اسد جريح ولا شيء، بالعكس الهلال نادي كبير والاهلي نادي كبير. انت لو تلاحظ يعني المنافسات، يعني خاصه الموسم هذا كانوا الهلال اهلي هلال اهلي هلال اهلي. الحمد لله الله اكرمنا، اللي بيكون مركز في المباراه، اللي بيكون واثق من نفسه ياخذ المباراه. والله ان شاء الله يكرمنا ونجيب المباراه وننتهي للنهائي. سلمان صحح لي، انت اخذت الدوري مع الهلال صح؟ ايوه اخذت الدوري مع كوزنا. شو الفرق بين الدوري مع الهلال والدوري مع الاهلي؟ والله شوف، يعني حققت مع الهلال ما كنت مشارك فيه فترة طويلة، يعني موسم كامل. هذا الشيء اللي فرق بيني وبين يعني الأهلي كنت مشارك فيه يعني تقريبا، يعني ما غبت إلا مباراة واحدة. هذا اللي يعني كانت الفرحة أقوى الحمد لله. سلمان، المؤشر بين المنتخب وبين الأهلي يختلف، يعني نشوفك مع الأهلي تقدم مستويات ما في ظهير يوقف قدامك، كل الأظهرة بهدلتهم في الدوري، بس في المنتخب مستواك ينزل. ليش؟ مو سلمان الدوري بالعكس مع سلمان، لا بالعكس، والله بالعكس، سلمان الدوري سلمان المنتخب كله واحد. ممكن يختلف التكتيك، تختلف الاسماء، يعني هذا الشيء اللي انت تقول عنه، بس انا اتوقع انه سلمان هو نفسه، يعني بيشارك مع النادي، بيشارك مع المنتخب. يطلب منك في المنتخب ادوار دفاعيه لا تطلب منك في الاهلي؟ ادوار دفاعيه؟ لا بالعكس والله نفس اللي تطلب مني الدفاع، ادوار دفاعيه بالعكس، يعني في نادي الاهلي وفي المنتخب قاعد اديها يعني. والاهم يعني انك تدافع مع الفريق او مع المنتخب وتهاجم معه، يعني اهم شيء يكون في يومك، واذا كنت في يومي الحمد لله اكون موفق وانت تشوف يعني الفرق. انت اول لاعب سلمان في تاريخ الدوري السعودي يصنع 3 أهداف في مباراه واحده، بالنسبه لك شو يعني هالرقم؟ الحمد لله، هذا توفيق والله. شوف الحمد لله، هو توفيق اول شيء من الله ودعاء والدين. يعني الحمد لله هذا شيء كويس لي يعني وان شاء الله يعني المباراه الجايه والمباراه اللي بعدها ان شاء الله اصنع زياده، يعني مو ان شاء الله.
سلمان، تبغى جروس يستمر والفريق الحالي الطاقم الاداري والفني؟ يعني ما ابغى اقول الاخبار للاهلاويين اخبار غير جيده، بس يبدو في تغييرات الموسم الجاي في هذا الاطار تحديدا اداريا وفنيا. والله ما ادري يعني وش اللي بيصير مع بدايه الموسم يعني او نهايه الموسم هذا. اتمنى انه يستمر يعني. وتعرف ان الموسم الماضي اخذنا يعني مركز ثاني، مركز الموسم هذا اخذنا مركز اول. يعني واضح الشغل، واضح التركيز فيهم، واضح كل شيء. يعني هذا اتمنى، انا قلت لك اتمنى وان شاء الله يجلس يعني. من الناحيه الثانيه، من الناحيه الاداريه نعم. والناحيه الفنيه نعم. من الناحيه الاداريه يعني الحمد لله مساعد الزواهري، رئيس النادي عبد الله البترجي، الرمز، الامير خالد، اعضاء شرف، كلهم كانوا واقفين معنا الفتره اللي راحت. شفت كيف؟ اتمنى انهم يخلوا جروس يستمر معنا في الفتره الجايه يعني الموسم الجاي. بس ما تدري عاد وش اللي بيصير يعني نهايه الموسم من تغييرات او من هذا. ان شاء الله يكتب اللي فيه الخير. طيب سلمان، يعني المنتخب مقبل على التصفيات الموندياليه، انت لاعب اساسي في المنتخب في العامين الماضيين. اسالك عن مجموعه المنتخب السعودي، تحس انه ممكن تنافسون بالمجموعه الحاليه بالفريق الحالي؟ مهم ان نسمع رايك تحفيزا للجماهير او حتى لطرح واقعيه. احنا عندنا مجموعه كويسه في المنتخب. يعني ولو تشوف مباريات كلها اللي لعبناها يعني ما في تغيير كثير يعني من ناحيه صحيح تشكيله، من ناحيه التشكيله. وشوف انت تشوف بالارقام يعني احنا ما نتكلم، شوف بالارقام احنا كنا كويسين وكنا لحق ان شاء الله الله يكتب ونتاهل ان شاء الله. كنا لحق انه نتاهل. خفت لما شفت المجموعه فيها استراليا واليابان والامارات والعراق وتايلاند؟ تحس ان الفرص صارت ضعيفه ضئيله؟ المجموعه قويه وفريق ومنتخبنا قوي يعني. خليك يعني ما نتكلم عن التصنيف او نتكلم عن منتخبنا يعني. عندنا امكانيات وعندنا هذا، وان شاء الله يكرمنا ونتاهل. سلمان، كل لاعب في بدايته يكون له لاعب يقلده. سلمان كنا ما يشبه احد. الأجنحة في السعودية كلهم يعني يحاولون يصيرون يوسف الثنيان أو فهد الغشيان مثلا، والقدماء يحاولون يصيرون أمين دابو. أنت مين اللي كان مؤثر فيك في أدائك بهالشكل؟ أكثر واحد أثر فيك؟ يعني يعني من أول ولا الحين؟ من أول والحين، سواء محليا أو عالميا. من أول يعني عالميا يعني كل العالم تعرف يعني في الناس يعني كل العالم تعرف انه في لاعبين مفضلين لي. انا افضل بعض الاحيان اتفرج النيمار، اتفرج اللي هازارد، اتفرج، بس نيمار هو اللي ماخذ يعني الجو شويه. حاليا واول كان تقريبا فهد الغشيان، كنت احب اتابعه كثير. ودحين في لعيبه مميزين كثير يعني ما اقدر اختار واحد، بس في لعيبه مميزين كثير. طيب اليوم كنت في غرفه العلاج ما تمرنت؟ تلعب المباراة الجمعة ولا لا؟ بإذن الله ألعب. جاهز؟ بكون متواجد بإذن الله. أرجو لك بإذن الله أكون متواجد. أرجو لك التوفيق. أبارك لك مرة ثانية سلمان على موسمك الاستثنائي. أنت على المستوى الشخصي كان موسم رائع جدا لك. أبارك لك أيضا بطولتكم التاريخية. هذا الجيل الأهلاوي لن ينساه التاريخ، وهو الذي قطع أو أوقف قطيعة 34 عاما بين الأهلي وبطولة الدوري. سلمان المؤشر نجم الدوري السعودي 2016. شكرا لك.